الله أكبر الله أكبر الله أكبر قصف الطيران الحربي على مدينة سراقيب الله أكبر الله الله أكبر طيران الميج طيران الميج يقصف مدينة سراقيب بعنف الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله قصف الليل الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر مكان سقوط صواريخ الميج تحت الأنقاض انفجار جسيم تحت الأنقاض 6/11/2012 الله أكبر ثمانية براميل متفجرة تسقط على مدينة سراقب 6/11/2012 الله أكبر الله أكبر الله أكبر شو صار معك يا حجي؟ صار معي الدور راحت كلها وهاي الدار راحت والزلمة وهذا استشهدت المرأة والشغل يخليها لله هاي كلمة بدال يعني كلمة حرية سووها حدا من العالم كلياتها مشانه